انا اش غندير معاك باش تفرحهم؟ تا نخلصوا من عندي، تا جا patron انا نخلصوا من عندي عشان. هادشي ماشي ديالك. انا ما خدام. اخوان، السلام عليكم. واحد التجربة اجتماعية اليوم ما يمكنش، يلا معايا. خوادري، السلام عليكم. السلام. هاني خوادري. الله الا مزيان. بخير اسيدي. صحيحه. والله الا مزيان. كي غادي مع التجاره؟ مزيان. ضروري التجارة عشير. الله يسهل عليك عشير. واقف. الله يحفظك. قول لي شحال السردين؟ خويا دير شنو نقول لك، يلاه تسفيش، يلاه حطيت اخويا نسفيل معاك 20 درهم. دير شنو؟ خويا ما عرفتش كيفاش نقولها لك. 18 يسر. انت تبقى بيني وبينك، ما عرفتش كيفاش نقولها لك. الله يرحم لك الوالدين، بنفرح امي الدار. شي سيمانه ما خدمت، جراو عليا من الخدمة الخوادري. انا خدامه في البني هنايا، بندير ماشي كيلو ولا شي جوج. والله خويا يكون عندي شي نعطيك، قسما بالله. اتعاون معايا، شوف فيا، الله يرحم لك الوالدين. والله الا المرة الجاية تنجيب لك الفلوس، دابا ما عندي والو. اش غنقول لك خويا دري، انا يلا شحال، يلا دابا 11 الصباح، يلا سفيل عشيره. انت شي كيلو ونص، كيلو، كيلو ونص، انت اللي كان واخا يكون ما طريش، فهمتي؟ غنفرح اموالين الدار، الله يرحم لك الوالدين. سردين هاني. اللي عطيتيني، اللي عطيتيني. باش تعرف. المهم ماشي ديالي. والله مش عارفه المهم ديالك يسر اللي كان اي لعيبة طيشه لي. لا، غندخل على موين الدار نفرحهم ولك والربح. انا اش غندير معاك باش تفرحهم؟ تا نخلصوا من عندي، تا جا patron انا نخلصوا من عندي عشان. هادشي ماشي ديالك. انا ما خدام. الله يرحم لك الوالدين. عندي شي permis ديال triporteur. دير معايا مزيان، الله يرحم لك الوالدين. الله الله يرحم لك الوالدين. عادي يا خوت، حنا شي اللي عنده ياكل واللي ما عندوش هو ياكل، كيش خلاو كلشي ديال. كلشي ديال الله، ياك؟ مالنا. كلشي ديال الله سبحانه وتعالى، هذاك الشيء اللي جوج كاين. كيلو. واللي صوبتي ليا صوبت نفرح شي. موين الدار انا. نصوب لك 2 كيلو، تنقيها، غنقيها لك، الماء ديال البحر غنضيه. ياك؟ المهم شي ها هو مصوب، ها هو ناضي، انا دابا معاه. دير لي كيلو انا. ها هو. كيلو هذا بارك عليك. ها هو كيلو ونص مزيان. صافي، الله يرحم لك الوالدين. صافي، ها انت حبس حبس، ها كنصور في فيديو، ها جربناك عشيري. سير الله يرحم لك الوالدين، ديك الدري كيصور خلى ديالك، وسير الله يسهل الله عليك. يحفظك ليا. الداري قول لي وش كلام، معليش بان معنا في فيديو. شلان يا هذه. نقول كلمة واحدة، نقول كلمة واحدة. الرجال الرجال الدراد. انا حركني حركني يا باش تعرف، خربقني. وباش نقول لكم واحد اللعيبه، الدراري خدموا على راسكم، خدمة راه ماشي عيب. خوادري.